هنتعرف مع بعض النهاردة على حكاية علم لأهم البلاد في الوطن العربي، وهو العلم المغربي. المغرب هي مملكة عربية بتقع في شمال أفريقيا. تأسست عام 788 ميلاديا، وتأسست مرة تانية بشكلها الحديث سنة 1956 ميلاديا، بعد ما نالت استقلالها التام من المحتل الفرنسي. تاريخ العلم المغربي: اتبنت المملكة المغربية العلم سنة 1915، وكان من تصميم مولاي يوسف السلطان، اللي حكم المغرب في الفترة بين 1912 و 1927. بس تم حظر العلم ده في فترة الاحتلال، ولكن أعيد استخدامه مرة تانية سنة 1955 بعد ما حصلت المغرب على الاستقلال. وصف العلم المغربي: العلم بيتكون من مستطيل باللون الأحمر، وفي النص النجمة خماسية باللون الأخضر الفاتح. وبينص الدستور المغربي إن لازم تكون نقطة واحدة من النجمة دايما تكون في الاتجاه الأعلى. وقبل كده العلم المغربي كان عبارة عن لون أحمر بس بدون أي إضافات، وتم إضافة النجمة سنة 1915. طب النجمة دي بتدل على إيه؟ النجمة دي بتشير إلى أركان الإسلام الخمسة، اللي هم الشهادتين والصلاة والزكاة والصوم وحج البيت. أما ألوان العلم، فاللون الأحمر بيدل على القوة والبسالة والجراءة في مواجهة الأعداء، واللون الأخضر للنجمة بيدل على السلام والأمل. لو عجبتك الحلقة دوس لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس.